ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى قال رب لم حشرتني أعمى. صباح الخير، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. بقالنا كتير ما عملناش فلوجات وفتحنا الكاميرا كده ونقعد نتكلم من غير سكريبت وكده. بقالنا كتير ما عملناش فلوجات اساسا يعني. فيديو النهارده محتاجين ننشر كلام كده. بس قبل اي حاجه احنا صاحيين الساعه 2:30، عندنا امتحانات وكده، عايزين نلم شويه المحاضرات اللي متراكمه علينا اللي هو المنهج كله. عملنا قهوه وفاضل بس عايزين نرتبها والحاجات اللي المفروض نعملها في اليوم، نكتب اولوياتنا ونكتب اليوم بسرعه بتاعنا هيمشي ازاي، ونصلي قيام الليل بتاعنا، وبعد كده ننزل نصلي الفجر. وخلال الوقت ده لو في فتره كده ممكن قبل الفجر بنص ساعه ناخده جلسه مذاكره بسيطه كده، وبعد كده نتكلموا في البتاع ده. معلش لسه صاحي بحاول اجمع الكلام. يلا بينا. ونحشره يوم القيامة أعمى قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. طيب، ضمن الحاجات يعني ثواني، فكرة ان انت شايف نفسك في حاجة كده وانت بتصور ومش عارف ايه احسن بكتير. كنت بصور بالفلوجات بالكاميرا الامامية كده احسن، يعني باخد جودة اعلى وفاهم وبرو فيديو وكده. حلوة التقنية دي. صلينا كام الليل الحمد لله. من ضمن الحاجات يعني اللي حاولت احافظ عليها في الصلاة عموما كام الليل، يعني لو مخلص فروضك وكده كام الليل من الحاجات يعني اللي بتغير يعني حتى في النفسية وتحس ان انت كده بعد ما بتصلي كام الليل او وانت بتدعي الكلام مش بيطلع من بقك، بيطلع من صدرك على طول، فاهم، من قلبك على ربنا على طول. وزي ما قلنا قبل كده قليل دائم خير من كثير منقطع. وده مش حديث، والحديث طبعا بتاع الرسول صلى الله عليه وسلم عليه الصلاة والسلام صلى عليه. أحب الأعمال عند الله أدومها وإن قل. يعني يا رب أكون قلت صح، هتلاقيني ظاهره لك دلوقتي. فبس يعني حاول صلي الضحى، مش عارف ليه جاي معايا الضحى، حاول صلي كام الليل حتى لو يعني ركعتين وركعة وتر، أحسن من 11 ولا 18 ركعة بس مرة في الأسبوع ولا مرتين وخلاص. كده احسن يعني. خلينا نتكلموا هنا كده الفجر أذن يعني بره او قرب يأذن، كنت الأذان الأول وبعد كده ننزلوا نصلوا. يعني خلينا نتكلموا ان احنا في ايام صعبة، يعني ايام الامتحانات دي بتبقى ايام صعبة. الناس اللي في الكليات بتمتحن الميد ترم لسه خالص في الأوسكي في الأورال، بعد منها داخل على امتحانات الفاينل. انا عندي مشكله من تانية ثانوي ان كل فاينل بتحصل فيه مشاكل كده جنب الامتحانات، يعني جنب الامتحان بتحصل مشاكل كده، فاهم، في الحياتيه بقى المهم بتحصل مشاكل يعني عموما. غير فتره الامتحانات الواحد بيبقى مضغوط قوي يعني، وانا من الناس اللي بتضغط فتره الامتحانات بقى جدول وبتبقى بقى مادتين مع بعض مش عارف تلم دي ولا تلم دي والكلام بيسيح كده، فاهم. وطبعا لو بتراكم شبهنا يعني المنهج كله عليك وكده، ده طبعا حاجة بتأذيك اكتر. بس ان شاء الله يعني خير. ففترة الامتحانات دي بتبقى فترة صعبة، واحنا مش بنتكلموا هنا عن الامتحانات بس، احنا بنتكلموا عموما يعني الايام الصعبة نعدوها ازاي، وده اسم الفيديو. ايام صعاب، مفيش ملجأ غير الى ربنا يعني، فاهم. هتلجأ لمين ان كان يعني، مع احترامي للبشر كلهم ومع احترامي للدكاتره والمدرسين وي ملجأ لغير الله، اللي هو زي ما بيقولوا كده الشكوى لغير الله مذله، فاهم. فهو انت شمال يمين هو ربنا، هو يعني هو اللي في ايده يحل كل ده. يعني انت شايف الموضوع صعب وكبير ومش عارف ايه، هو في ايده هو اللي يحل كل ده. فدي من ضمن الحاجات يعني اللي انا عايز اقولها، يعني ان هو انت مهما هتعمل او مهما انت مستني من بشر يساعدوك او يعملوك، لا ملجأ غير الله، تمام. مش هتروح لحد غيره. يعني
الواحد بيبقى متكعبل ومتلخبط ومخبط وكده، بس لما بيروح لربنا بتبقى الامور ابسط يعني. مش في صلاة بس، حتى يعني صدقات في الوقت ده، قرآن، ذكر، الكلام ده بيعدي الوقت ده. ومش وقت الامتحانات بس، في اي حاجة في حياتك يعني. تحس ان هو انت ايه، لو مستني مثلا حصلت لك مشكلة وانت مستني حل المشكلة، ان مثلا اتخانقت انت وحد صاحبك ودي مشكلة بالنسبة لك، فانت مستني ان المشكلة تتحل ان انت وصاحبك تصالحوا، لعله خير، لعله خير الخصام ده، فاهم؟ مع انه مش محبب بالخصام يعني، بس انا بحاول اوصل الفكره. عندك امتحانات وتراكمات ومش عارف ايه ومواد، مستني بقى ان الحاجات دي تخش في دماغك. ممكن يعني تذاكر محاضره ولا 2 ولا 3، وسبحان الله 50 ولا 60 ولا 70% من الامتحان يجي منهم. مش هقول لك تخش تقفل يعني طبعا، عشان كل واحد على قد عمله يعني، بس والله ممكن يعني، مش بعيد عن ربنا، زي على حسب علاقتك بربنا عامله ازاي. اللي بتكلم فيه ان هو انت طول ما في علاقه ما بينك وما بين ربنا، الموضوع بيبقى ابسط يعني، فالمشاكل بتتحل، الامور بتتهندل. ما اظنش ان انت لو مستني ان انت تاخد مثلا، ممكن تذاكر 10 محاضرات من 13 محاضره مثلا، وتبقى عامل في نفسك كده انت عملت اللي عليك واصحابك ساعدوك والبشر ساعدوك ومش عارف ايه، خد يلا محاضره كذا، خد ذاكرها، خد محاضره كذا ملخصه، وسبحان الله في ال3 محاضرات الباقيين هم اللي جاي منهم نسبه 50 ولا 60% من الامتحان. وده وارد جدا، حتى لو المحاضرات دي يعني كله بيقول لك لا هي مش جايه، او المحاضرات دي كله بيقول لك لا يعني محاضرات سهله وتفهم يا صعب يجي منها في الامتحان، فبتيجي. الايام الصعبه ما فيش حد تستنى من حد حاجه غير ان انت تروح لربنا يعني. الروح دي بتاعته، فهو اكتر واحد يعني حاسس بيها او عارف بيها. يعني ايا كان ان الايام الصعبه هي بسبب ايه، انا زي ما بقول لك يعني انا في امتحانات وفي مشاكل تانية، بس ودي مش حاجه وحشه، خلي بالك انت عادي يعني، انت كده كده حياتك خلق الانسان في كبد، فانت يعني في مشاكل على طول، فلازم تلجأ لربنا على طول. ما تستناش حاجه يعني، مش معنى كده ان انت ما تستناش حاجه من الناس، بس ما تستناش الحل يجي من الناس يعني. ولو انت من النوع ده فانت محتاج تعيد تفكيرك، فرب البشر انت محتاج تروح لرب البشر يعني، مع احترامي لوالدتك ووالدك، ومع احترامي لاصحابك، ومع احترامي زي ما بقول لك للعنصر البشري كله، بس انت محتاج ترجع لربنا يعني. بحس انه انت لازم ترجع لربنا يعني. خلينا ننزلوا بقى نصلي الفجر، بما اننا بنتكلموا نرجع لربنا وكده، خلينا ننزلوا نصلي الفجر. مفيش حاجه النهارده اعملها غير ان انا اقعد اذاكر، سواء هاجي من هناك هقعد اذاكر شويه، لو حسيت ان في حاجه تانية عايز اقولها ممكن اقولها، غير كده يعني مش حابب اتخلي الفيديو طويل خالص. انا كنت عايز اقول لك بس ان مهما كانت ايامك صعبه، مهما كنت في كرب ومتكعبل وحاسس بضيقه ايا كان السبب لا قدر الله يعني، فارجع لربنا وهو هيهندل الدنيا، الامور كلها في ايديه، فاهم؟ مش عارف اوصل الموضوع ولا لا، بس انا حلاوه الفلوج ان انا كده مش محتاج اعمل سكريبت، فانا ما فيش حاجه اقرا منها، فانا بتكلم على طول. خصوصا برضه انا بما اننا بنتكلم عن امتحانات وكده، الناس اللي في ثانويه عامه يعني، اللي هو حرفيا دلوقتي هو مش لسه في امتحانات، بس في شهر 1 و2 و3 بتبقى برضه في كعبله، بيبقى مثلا بادئ من شهر 7 داخل له في 3-4 شهور طحن وشغال على نفسه ومش عارف ايه، فبيجي في الوقت ده بيهدى او بيخمل. شد حيلك، ما تنساش حلمك. لو عندك حلم لازم تسعى له، لازم تسعى له بجد، والاخذ بالاسباب يعني. احنا بنتكلم عن المحاضرات وان هو ممكن 3 محاضرات ومش عارف ايه، بس خذ بالاسباب يعني. اكيد انت لو مذاكر 13 محاضره وربنا مطلع عليك، عمرك ما هيخليك تجيب مجموع مش مجموعك، ولا تجيب حاجه مش مجموعك، حتى لو كده لعله خير يعني. اسعى ما تخملش يعني. خلي حلمك دايما في دماغك، خليه قدامك، حطه على الحيطه، اكتبه في ورقه، حطه في التليفون، اي حاجه تفكرك دوما بحلمك يعني. ولعله خير يعني. ان شاء الله لينا فيديوهات كتير مع الناس اللي في ثانويه عامه. وبس كده كفايه لك عشان الحق الصلاه في المسجد. يلا.